نشوفوا هذا عندي x y دو ريال tel que x compris entre moins 5 et moins 3, y compris entre 2 et 7. Alors, encadré x plus y au carré et moins x plus y. Alors, عندي هنايا x هو كتشوفوا محصور بين ناقص 5 وناقص 3، y بين 2 و 7. كيفاش نأطر ناقص x زائد y؟ ناقص x زائد y كيفاش نأطر هذا؟ هذيك أول حاجة خاصني ناقص x، حيت أنا y عندي ها هو، خاصني ناقص x. ناقص x نعاد نجيبو طبعا من هنايا. إذا كان x محصور بين ناقص 5 وناقص 3 ف ناقص x غنضرب في ناقص هنا وهنا وهنا. كتقول القاعدة ملي كضرب كلشي في ناقص هذا مع هذا كيبدلو البلايص ديالهم، هذا غتجي لهنايا، هذا غتجي لهنا وهذا غتجي لهنايا. ناقص 3 نضرب في ناقص غتولي هي 3 ولكن غتجي هنايا. ناقص 5 غتولي هي 5 ولكن غتجي هنا. أنا إكسبري كنديرها تحت منا باش كيبان لكم. فوالا. دابا عندي ها ناقص إكس ها إكغيك. ألوغ هادي زائد هادي محصورة بين هادي زائد هادي وهادي زائد هادي تو سامبلومون. 3 زائد 2 وهنايا 5 زائد 7. يعني ناقص إكس زائد إكغيك باش محصورة بين 3 زائد 2 هي 5 و5 زائد 7 اللي هي 12. فوالا. دابا نشوفو إكس زائد إكغيك أو كاري. نشوفو إكس زائد إكغيك أو كاري باش محصورة. فوالا. ألوغ دابا هنا شنو خص إكس عندي ها هو، إكس محصور بين ناقص 5 وناقص 3. شنو بقى خصني؟ إكغيك أو كاري. إكغيك أو كاري نجيبو من هنا. إذا كان عندي إكغيك محصور بين 2 و 7 وعندي هذا موجب وهذا موجب، إكغيك أو كاري عندي هنايا أو كاري أو كاري تو سامبلومون. يعني نشوف واحدة أخرى باش هذا. أنا عندي إكغيك محصور بين 2 و 7، إكغيك أو كاري باش محصور 2 أو كاري و 7 أو كاري. صافي. يعني إكغيك أو كاري محصور بين 4 و 49. هي سهلة. ألوغ هنايا عندي 4 هنايا عندي 49. ألوغ إكس بلس إكغيك أو كاري غادي ندير إكس قلنا عندي ها هي. ألوغ هادي زائد هادي ها هي ناقص 5 زائد 4 وهادي زائد هادي ناقص 3 زائد 49. ناقص 3 زائد 49. يعني إكس زائد إكغيك أو كاري باش محصور هنايا ناقص 1 وهنايا غتكون شحال؟ هي 46. ألوغ هادي هي. دابا نشوف كتشوفوا هنايا كنبدا من 2. ديجا عندي التمارين من قبل وانا ديجا خدمهم. شوفوا الرابط اسفل الفيديو في الوصف. encadrer 4 moins 2 racine de 5 sachant que racine de 5 compris entre 2 et 3. يعني إذا كنت أنا عندي جذر 5 محصور بين 2 و 3 فكيفاش نأطر 4 ناقص 2 جذر 5؟ حتى هذه التلاميذ كيتلفوا فيها. لاحظوا معايا إذا كان عندي هنايا جذر 5 محصور بين 2 و 3 ياك، أنا خصني نأطر هاد 4 ناقص جذر 5. اش كندير؟ غادي كنمشي لها بشويه بشويه. أول حاجة نأطر هاد الناقص. فهمت هادي شنو هي؟ هادي راه هي بحال اللي كتقول هادي راه هي 4. هاد 4 ناقص 2 جذر 5 راه هي 4 زائد ناقص 2 جذر 5 هكذا. يعني أنا نأطر هادي ونأطر هادي ونأطر هادي ونزيد هادي. ستادير خصنا نأطر ناقص 2 جذر 5 باش ننتقل من هادي لهادي. شنو درت؟ ضربت في ناقص 2. إذا غنضرب في ناقص 2 حتى هنا وهنا، ولكن غنضرب في ناقص عاد تقلب. هذا غتولي هنايا وهذا غتولي هنايا. غتولي هنايا هي 3 في ناقص 2 وهنايا 2 في ناقص 2.
شوف هاد الثلاثة هذيا ولات هنا، وهاد جوج هذيا ولات هنا. شنو هو السبب؟ حنا ضربت في عدد سالب. هذا علاش. دابا هذه هي ضربت في ناقص جوج، ها هي باش نتبع مزيان، حيت هذه هي اللي كتفوت التلاميذ. هذه هي ضربت في ناقص جوج، هذه هي، هذه حتى في ناقص جوج، هذه في ناقص جوج. اشنا هو الشرط؟ الشرط اللي كاين كامل ان هذه كتعلى اليمين، كتعلى الشمال وتعلى اليمين، وهذه اللي كتعلى اليمين وتعلى الشمال. الوغ دابا هاد ناقص جوج زيدو خمسة باش محصور بين ناقص ستة وناقص أربعة. دابا شنو بقى خصني؟ دابا بقى خصني غير أربعة. هاد أربعة نزيد هنا وهنا وهنا. هذه قاعدة، إذا كان عندي أ محصور بين بي و سي عندي حق نزيد دي هنا ونزيدو هنا ونزيدو هنا. هذا شرحته وعاودت. شوفوا التمارين راه خدمت بزاف، التمارين ديال لو كادغومون خدمت بزاف، شوفوهم في رابط في الديسكريبسيون. الوغ دابا أنا عندي هنايا هاد ناقص جوج زيدو خمسة، عندي محصور بين، لا نكتب هنايا باش نخلي فين نشرح. نكتب هنايا ناقص جوج زيدو خمسة، ها هي نديرها بحال هكذايا، هنايا ناقص ستة، هنايا ناقص أربعة. خاطر هذا الإسماط بحال هكذايا، علاش؟ باش نزيد أربعة هنايا ونزيد أربعة هنا ونزيد أربعة هنا. يعني لاحظوا معايا زدت نفس العدد، زدتو هنايا وهنا وهنا. عندي الحق نزيدو، يعني غتولي عندي هي هاد أربعة ناقص جوج زيدو خمسة بيت محصور بين ناقص جوج ناقص أربعة هي ناقص جوج وناقص أربعة هي زيرو. هنا كنكون أطات أربعة ناقص جوج زيدو خمسة اللي طلبها مني هنايا. قال لي بوي ديدويغ استنتج لونكادغومون ديال هاد 4 موان 2 راسين دو 5 او كاري. يعني هذا اللي أطاتو دير ليه او كاري. يعني إذا كان عندي أنايا مثلا عندي مثلا أ محصور بين مثلا أ محصور بين بي و سي، فأ او كاري كيفاش غادي يكون محصور؟ بيان سور بي او كاري سي او كاري إذا كان عندي كلشي موجب. إذا عندي كلشي موجب، لاحظوا معايا هنايا، هنا عندي هذا سالب. الحالة ملي كيكون سالب عاد تقلب الإشارة، غتولي عندي أربعة ناقص جوج زيدو خمسة أو كاري. اش غادي يولي؟ غيولي محصور بين شنو؟ هاد زيرو غادي يولي هنايا زيرو أو كاري، وهذا تمشي لهاه ناقص جوج أو كاري. لأن علاش؟ حيت هذا سالب، وما كان السالب غتبقى بلاصتو. غتولي عندي هنايا هي أربعة ناقص جوج زيدو خمسة أو كاري بيت محصور بين زيرو و أربعة. فوالا. ألوغ دابا نمشيو أربعة كيقول لك عندنا جدول السبعة محصور بين جوج و ثلاثة. فوالا، عندي هاد جدول السبعة محصور بين جوج و ثلاثة، وجدول ثلاثة بين واحد وجوج. كيفاش نكادري غاسين دو سات بلس غاسين دو تخوا. هذه حتى هي كتبان ليا يعني كلير. عندي غاسين دو سات compris entre 2 et 3, racine de 3 compris entre 1 et 2. Alors, racine de 7 plus racine de 3 compris entre هذه زائد هذه وهذه زائد هذه. ديال الزائد راه ما خصنا نبقى نناقشوها. جوج زائد واحد وثلاثة زائد جوج، يعني جدول 7 زائد جدول 3 باش محصورة بين 3 و 5. هذه بلا ما نناقشوها. مازال هذه شويه. جدول 7 ناقص جدول 3 كيفاش غادي ندير ليها؟ جدول 7 ناقص جدول 3 شنو كندير؟ من الأحسن هنايا نأطر ناقص جدول 3 ناقص هذا بالمحصور غيكون بين كنضيف ناقص هنا وهنا وهنا. أول هنا ناقص جوج
وناقص واحد. علاش؟ باش نقول جذر 7 حيت هاد جذر 7 ناقص جذر 3 باش نعرفو هاد جذر 7 ناقص جذر 3 اشنا هو؟ راه هو جذر 7 زائد ناقص جذر 3. خاصنا كنعرفوها. يعني إذا كانت عندي هادي مأطرة، جذر 7 عندي هي بين 2 و 3 وناقص جذر 3 عندي هي بين ناقص 2 وناقص 1. ألوغ جذر 7 زائد ناقص جذر 3 بيت محصور بين قلنا بين هادي زائد هادي وهادي زائد هادي. يحضر الجمع ناقص 2 زائد 2 وهادي زائد هادي اللي هي ناقص 1 زائد 3. دابا نحل هاد الأقواس ونرجعكم للحالة الأولى ديالها. عندنا هي جذر 7 ناقص جذر 3 باش محصور. هادي هي ناقص زائد 2 هي 0 وناقص 1 زائد 3 هي 2. فوالا. دابا كيفاش نأطر جذر 21؟ كيفاش نأطر جذر 21؟ اشنا هي هاد جذر 21 ديك منين جايه؟ هاد جذر 21 خصنا نكونو شويه اذكياء. هي جذر غنشوف 21 شنو هي؟ هي 7 في 3. وشنو هي؟ هي جذر 7 فوا غاسين دو 3. الوغ انا غاسين دو 7 عندي ها هي، وغاسين دو 3 عندي ها هي، وعندي كلشي موجب. الوغ غنكتب غاسين دو 7 فوا غاسين دو 3 كومبخي اونتر. عندي ديال 7 عندنا هي 2 في 1، ها هي 2 في 1، وهنايا 2 في 3. هادي شنو هي؟ هادي هي جذر مربع 21 محصورة بين 2 و 6. هنا كنكونو كملنا هاد ليكزارسيس. كيبان ليا ما صعيبش، يعني يكفي اننا نعرفو القواعد، نتبعو القواعد، وهاديك الساعات حتى شي واحد ميلقاش مشكل. السلام عليكم.